Hello everyone, this is Chef Nana with you all the way from Norway. In the following series, I will present you with restaurant grade recipes you can use in your own home. الحنطة السوداء هي بذور وليس حبوب، هي خالية من الجلوتين، بتساعد على إنقاص الوزن وبتقلل الشهية، بتحتوي على مستويات عالية من البروتين والألياف. هي كتير روعة، هي من الأطعمة الموصى بها لمحاربة العديد من الأمراض مثل السمنة وارتفاع ضغط الدم والسكري. هذا شكلها. نطحن 1 كوب من الحنطة. ممكن احنا نستخدم دقيق الحنطة يكون جاهز، ولكن أنا بحب أطحن عندي في البيت أضمن لإلي. هي بتساعد على التخلص من الأرق، كتير روعة هي. مثل هيك لازم تكون. ممكن احنا نجيبها طحين جاهز. نوضع 1 كوب من دقيق الحنطة اللي احنا طحناه. مكوناتها كتير بسيطة، وقليل من الملح حسب الذوق، الملح رشة ملح حسب ذوقكم. وأنا وضعت ماء بالتدريج، ولكن هي أخذت لكل كوب من دقيق الحنطة كوب من الماء. نعجنها تكون هيك مثل الرمل، السبب إنه هي خالية من الجلوتين. نوضع البذور، هي اختياري. البذور شو عندكم بذور في البيت حابين توضعوها أوضعوها، هو اختياري. بذور الكتان أو الشيا أو السمسم، أي نوع هو اختياري من البذور. بنحمل الفرن مسبقا على درجة حرارة 150 درجة مئوية، بنحميه من فوق ومن تحت. ويفضل بنقسمها إلى مكعبات صغيرة، السبب إنه هي خالية، الحنطة دايما خالية من الجلوتين. الجلوتين دايما بربط العجين دايما ببعضه وبخليه مطاط. نشعل الفرن من الأعلى والأسفل، وبنوضع الصينية بالرف الأوسط. نوضع المدة تقريبا أخذت 40 دقيقة. المدة لازم انتو تراقبوها، يعني اتركوها 40 دقيقة بالفرن. هيك جاهزة، نتركها حتى تبرد تماما. دايما المعجنات اللي ما فيها الجلوتين بتكون غير متماسكة، لهذا السبب يجب التقطيع مسبقا إلى قطع صغيرة، عبارة عن لقيمات مثل هيك صغيرة، لأنه هي غير متماسكة. هي صحية كتير، وإحنا ما ضفنا عليها أي نوع من أي إضافات. ودائما يجب استشارة الطبيب، وخاصة من لديهم مشاكل صحية. بارك الله فيكم، في أمان الله. انتظرونا بوصفة جديدة. شكرا كتير لكم، أتمنى الاشتراك بالقناة، وإذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك. مع السلامة.